أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. قال يا قوم اتبعوا المرسلين. قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم. بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.
صدق الله العظيم.